السلام عليكم. اليوم عندنا هذا الشراب اللطيف اللي هو شراب الزيكوف، محبوب الجماهير وأكثر شراب منتشر خلال هذه الفترة. يناسب كبار السن والصغار، يؤخذ بملعقة طعام بعد الأكل 3 مرات يوميا، ولا ينصح باستخدامه لمرضى الضغط والسكر والحوامل. طبعا يعالج جميع أنواع السعال الجاف والسعال الرطب، أو بالعامية القحة اليابسة والقحة اللي بيها بلغم. لا تنسى تخلي لايك حتى يستفاد غيرك. دمتم في صحة وعافية.